Toutes à tous, صباح الخير عليكم. Azul fellawen, azul أمقران. مع الاسف اليوم كاين واحد la mauvaise nouvelle vient de tomber à Tizi Ouzou. Un homme a lâchement assassiné son épouse, hein. Ce n'est pas la première كما هضرنا في السابق et ce n'est pas la dernière. تعازينا الخالصة إلى عائلة هذه المرأة مسكينة هذه، madame DC, qui a été assassinée par son mari uniquement parce qu'elle a demandé le divorce. Comme dans le passé, on a parlé les féminicides qui ne s'arrêtent pas. Hein. Je ne le connais pas. Comme je ne connais pas cette femme, مسكينة ربي يرحمها, hein, mais كما قلت لكم ماهيش هي الاولى وماهيش هي الاخر. هذا السيد هذا مجرم، اللي قتل المرأة نتاعو هذا مجرم، والناس اللي تساندوا حتى هما مجرمين، حتى هما مجرمين. بصح كاينه حاجة لازم نقولوها، هذا السيد هذا حتى هو راهو ضحية، راهو ضحية، راهي ضحية نتاع مجتمع، وراهو ضحية نتاع surtout نتاع le pouvoir هذا en place، ماهوش غير نتاع مسيو تبون، mais من 62 وارواح. علاش؟ Parce que كيما قلنا لكم le pouvoir هذا il a investi un petit peu partout، بصح il a oublié d'investir, hein, dans l'essentiel. L'essentiel, واش هي l'essentiel؟ هو la mentalité des personnes, la mentalité des gens. Quand on ne fait pas un investissement, hein, les mentalités نتاع الناس، ماهوش كي يكبروا c'est fini. خاطرش لو كان كيما تشوفوا حاشاكم المطرق، ها المطرق كيف تيكبر في الشجرة، لو كان تحب تعدلو ولا منه يتكسر. حتى انسان كي كيما درك انسان في عمره 40 سنة، 30 سنه، واش راح؟ واش الراجل تربى كيما هكا. وحنا كيما تعرفوا يا ناس، ديما يقولوا لنا ها يقولوا لنا بكري كي كنا صغار: اللي تحكموا مع اختك اقتلوا، لو كان تحكم اختك مع واحد ذبحها، لو كان تحكم مرتك مع واحد اقتلها، لو كان تحكم امك مع واحد اقتلها. يعرفوا الا القتيله، هكا يقولوا لنا بكري. ولا لدرك مازالت هذه المراة مسكينه تعاني وتعاني وتعاني. مازالت المراة mineure، لاش تكون في عمرها 80 سنة راهي mineure. وهكذا قالوا علينا الخطرة اللي فات فرانس 24 كي دارت روبورتاج على الجزائر، قالت باللي الجزائر المراة في الجزائر راهي مازالت mineure. وصار ال pouvoir tout de suite allez ايا اقفلوا علينا فرانس 24 هذه. علاش؟ Parce que هضرت الصح. سمحوا لي، je suis rentré directement، ماهوش من عوايدي. حبيت نقول صباح الخير للناس كاملين، حبابي اللي تبعوا فينا واللي يبعثوا لنا في les messages كل صباح، الناس اللي يبعثوا لنا les fleurs، merci beaucoup، يعطيكم الصحه. Merci pour vos encouragements. Merci de tout cœur, hein, de tous vos encouragements. Je suis en train de lire vos messages. Mais simplement, je voudrais dire à mes amis, ou mes amis aussi avec eux, hein, donc ES, من فضلكم، انا راهو كي ما يكونش عندي وقت الا غالب ما نقدرش نجاوب الناس كل j'ai كل الناس كل تبعث. ساعات j'aurai le temps de répondre à certains، mais كي ما répondيلكمش ça veut pas dire que راني ما بغيتش répondيلكم ولا راهي حقرتكم ولا non، c'est pas, c'est loin de là. راهو j'ai pas du temps، ما عنديش الوقت، c'est الغالب. ساعات راكم تشوفوا نجم ندير فيديو، ساعات ما نقدرش. Donc je n'ai pas du temps parce que عندي خدمات بزاف من غير ال journal، وعندي ندير حوايج كيما هادو، كاين d'autres travail اللي راني ندير فيه، عندي خدمات اخرين ما يسمحوليش باش نجم ن répondi على les commentaires نتاعكم ولا نهز عليكم. بزاف الناس اللي عيطوا لي وما نهزش عليهم، سامحوا لي يا ناس. انا ما نقدرش chaque fois نكون في الخدمة ولا نكون عندي شغل والناس تعيط لي وانا نهز عليهم، je peux pas. وعلى هذا قلت لحبابي وصحابي والناس هذو يتبعوا فينا، الانسان اللي يحتاجني يخلي لي un message. وانا نشوف كي ضل عندي الوقت راني نجاوبو. Donc merci pour votre compréhension. اليوم كما تعرفوا c'est vendredi, nous sommes le vendredi 29 octobre 2021, il est exactement 13h 13h23, il est exactement 13h23. Alors الناس اللي تغدات نقول لهم صحة غداكم، الناس اللي مازالوا à table نقول لهم bon appétit. ما تنساوش الناس اللي راح يصليو الجمعة نقول لهم ادعيو لنا معاكم كيما حنا ثاني راح ندعيو لكم كي نصليو. ما تنساوش باش تدعيو لخاوتكم اليهود، وما تنساوش باش تدعيو لخاوتكم المسيحيين، وما تنساوش باش تدعيو même لخيانكم وخواتاتكم اللي les athées، الناس اللي ما تمنش، هذوك ثاني ما تنساوهمش بالدعاء نتاعكم ان شاء الله. ادعيوا للناس كل، ادعيوا للناس كل في صلاتكم، وتقبل الله صلاتكم ان شاء الله. هذا واش نقول خوتي. Je n'oublie pas aussi de partager avec vous mon café, c'est le premier café, hein. صحة القهوة النون. Donc on revient sur le sujet نتاع هذا الاقتلات نتاع ال féminicide نتاع النساء، وين حنايا طلبنا من الناس اللي قاعدة تسير في الدولة وقلنا لهم يا ناس il faudrait اذا حبيتوا نحبسوا علينا هذا الشيء هذا، نحبسوا علينا الارهاب، نحبسوا علينا القتل تاع المراة، نحبسوا علينا الحقره تاع المراة، نحبس هذا كل. Il faudrait restructurer عندنا les lois, il faudrait les restructurer. هالقانون تاع الاسرة اللي يسمح للراجل يكسر الدماغ نتاع المراة نتاعو، ومن بعد كي يروحوا للعدالة اذا قالت السماح ما يحكموا عليه والو، هذا ماهوش قانون. هذا راهو يسمى vous êtes en train, hein, de soutenir la violence contre la femme. و tant que la femme مازالت محقوره ومازالوا هذا ال pouvoir هذا en place اللي قاعد, hein, il est en train d'instrumentaliser la religion, hein, باش la femme تضطهد المراة ويقولوا المراة راكي ما كيش، راكي مازلتي كيما قالوا مازالت المراة مسكينه، مازالت المراة elle est mineure، المراة في عمرها 50 سنة ولا في عمرها 40 سنة ولا في عمرها كي تحب تروح تتزوج يقول لها روحي جيبي ولي امرك sinon ما تتزوجيش. Voilà, donc هاد المراة هذه راهي تسمى mineure. المراة اللي تروح باش تجيب القوت نتاعها من la DAS ويقول لها روحي جيبي راجلك انت ما نعطيوكش، والعصمة عند الراجل، هادو هما القوانين اللي خلاو المراة مسكينه الشغل esclave entre guillemets. هذه هي المراة مسكينه اللي خلاوها اليوم. ام كانوا اخرين النساء ils sont contre، واش راني نقول ils sont contre. ساعة ساعة كانوا النساء يسبوني كي يقولوا انت تهضر كيما هكذا، ولا وحنايا ما انا ماذا بيا راجلي يضربني، وماذا بيا راجلي يكسر لي فمي، وماذا بيا. علاش؟ Parce que هاد les femmes هادو ils sont endoctrinées مساكن ما على بالهمش. حنا الحيوان ما نضربوهش، الحيوان ما نحبوش نضربوه. انا قدام خطره les voisins تاعي غير البارح une voisine لقاتني خرجت كيف اسمه une mouche في le filet، خرجتها dans les couloirs لبرا في ال bâtiment parce que بارد عليها الحال ما حبيتهاش نخليها هنا عندي، وشافتني قالت لي قاعدة تضحك، قالت لي encore les mouches، قلت لها oui، قلت لها راني قاعد نخرجها لبرا في ال couloir باش تبقى في ال couloir نتاع ال hall نتاع ال bâtiment باش ما تخرجش لبرا بارد عليها الحال. هذه c'est une mouche. Donc كيفاه حنا une mouche ما نقتلوهاش ويجي انسان يحكم مراة مسكينه يضربها بالموس يقتلها، ومن بعد كانوا ناس يقول لك، كانوا ناس في les commentaires نتاعهم يقول لك شوف واش دارت، شوف واش دارت هاد المراة هذه. يا ناس كيما قلت لك قبيل j'ai répondu لواحد la dame، ما كان rien ne peut justifier la violence, rien ne peut justifier القتيله نتاع النساء، rien ne peut justifier مهما واش كانت. خاطر الانسان هذا كي راح يتزوج بالمراة هذه est-ce que في العقد مكتوب باللي كي نلقاو المراة نتاعك تلقاها مع واحد نقتلها؟ لا يا سي محمد، لا لا ما كانش يا اخي. لقيت المراة نتاعك مع واحد يا خويا، مادام راحت مع واحد donc ça veut dire ما تحبكش، ومادام ما تحبكش يا اخي طلقها c'est tout. اذا عندكم ولاد كاينه العدالة. هذا ما كان. اذا تفاهمتوا مع بعضكم تفاهمتوا، ما تفاهمتوش كاين العدالة والنبي صلينا عليه. mais باش تقتلها ولا يقول لك انا ندافع على الشرف نتاعي، هذا انسان مسكين مهبول، هذا انسان مسكين c'est un malade. اللي يقول لك انايا je défends mon honneur en assassinant ma femme, ce monsieur c'est un malade, c'est un criminel, hein. Il est victime de la société et victime du pouvoir qui n'a rien fait pour investir dans les mentalités des personnes. لا المرأة عندها الحق تضرب ولا تقتل الراجل، ولا الراجل عنده الحق باش يقتل المرأة. مش غير يقتل، ما عندكش الحق حتى تهز عليها يدك، ما عندكش الحق يا سي محمد، ما عندكش الحق. est-ce que على بالكم ولا ما على بالكمش باللي عند سيادكم les occidentaux راهم داروا les contrats de mariage حتى شغل الخدمه، شغل واحد يحب يخدم، كي تروح دير تسني contrat مع واحد يدير لك un CD، كما قال واحد un CD، كما يقولوا هما un CDI، ها ولا دير انت وياه un contrat avec bien sûr des chapitres. قال article 1 يا خويا نهار كي نحب نقول لك نطلقوا نطلقوا، article 2 ما تسالنيش نخدم، article 3 انا نصرف على روحي، article 4 نروح لوالديا كيما نحب. والراجل كيف كيف، ويسنيو على هذاك le contrat de mariage ويحطوه في la justice، وهذاك le contrat هو اللي يمشي ما بيناتهم. شوفوا وين توصلوا الناس باش ما يكونش ما بيناتهم مشاكل. وغدوه كي يروحوا la justice هاي لا كل واحد تحكم على بالعدل. احنا اليوم جاب لي ربي باللي الانسان كي يروح يخطب امراة ولا يجيب امراة يخطبها ويعطيوها له، pour lui مسكين في الذهنية نتاعو شراها، c'est ça، c'est كيما قال واحد c'est تولي propriété privée نتاعو يدير فيها واش يحب، ها. وهذه هي الغلطة الكبيره، هذه هي الغلطة الكبيرة اللي لازم le pouvoir يبدا من l'école. نبداو من نهار الطفل يخش l'école والطفله تخش l'école، يبداو يعلموهم، يبدلوا لهم هذيك l'éducation religieuse اللي يديروها لهم، هذيك نتاع الاسلام هذا ونتاع راهو حرم الله وما نعرف واش وقتلوهم وذبحوهم، هذيك كامل لازم نحيوها. لازم نديرو l'éducation civique، لازم نعلموا الطفل والطفله كي يخشوا مع بعضهم في l'école باللي راه ما كانش différence ما بين الطفلة وبين الطفل. الطفل عنده حقوقه كيما الطفلة عندها حقوقها، c'est la même chose. وكي يحب يتزوج الانسان بوحده راهو ماهوش شريتها يا سي محمد. هذه الطفلة هذه راهي ماهيش esclave نتاعك باش تروح انت تحطها في الكوزينة وتقول لها طيبي وحطي راسك في الاخر كما يديروا جماعة دركا. انا نقول للبنات هذو اللي رايحين يتزوجوا دركا، قلتها في السابق ونزيد نقولها درك، قبل ما تقولي oui يا مدام يا طفله خمي مليح، خمي مليح على السيد هذا اللي جاي يخطبك وجاب لك مرسيدس وجاب لك les commandants كما يقول هو وجاب لك les généralات وجاب لك ما نعرف واش باش يزوج بيك. خمي مليح وشوفي ترى السيد هذا est-ce que il est violent. اذا il est violent حتى في الهضرة نتاعو، سقسي اصحابه، سقسي الناس، غير ما تتزوجيش به، غير ما تتزوجيش به. pourquoi؟ parce que يبدا لك على الاول بعد بالضرب. كاينوا ناس يا سبحان الله في العرس يقول له اعطي لمرتك كف باش تضل تخاف منك. est-ce que هذه دوكا هذه يا جماعة هذه est-ce que هذه هضره، هذا اسلوب؟ ها يجي المراة هي وراجلها في le premier jour du mariage، ها يقولوا له اعطيها كف comme ça تخاف منك، تخاف منك كيما كاع علاش تخاف منك؟ راك انت راك ارهابي انت، علاه لازم تخاف منك؟ pourquoi ما تخافش مني المراة نتاعي؟ المراة نتاعي لو كان نتزوج بها normalement هي عندها الحقوق نتاعها وانا عندي حقي، نتفاهموا كما قال الانسان على شيء. اذا ما تفاهمناش كل واحد يروح في حاله خلاص، ما نقتلها ما تقتلني، ما نسبها ما تسبني، ما نضربها ما تضربني. c'est ça ce qu'il faudrait apprendre للولاد باش كي نهار كيروحوا يتزوجوا ما يبقاش يقول لك انا عندي الحق نضرب المراة نتاعي، ولا كما يقولوا الناس في القران يقول لك اضرب المراة نتاعك. اذا كاين في القران اضرب المراة نتاعك، ça veut dire باللي العباد الناس هما اللي كتبوها، ماهوش ربي اللي قالها. parce que ربي عمره ما يقول لك اضرب مرتك، رب العالمين عمره ما يقول لك دير la violence، parce que كان هكاك ما يديرش يوم الحساب. وكاين يوم الحساب الناس كل تروح تحاسب نهار. عند ربي سبحانه عز وجل. وانا نقول كيما هكا، وخوتي الناس اللي معايا اخرين نعرفهم sont des athées، يقولوا لي ما كان فيها لا حساب لا والو. نقول لكم انا نحترم رايكم وكل واحد يحترم راي خوه. هذا مكان، هذا هو الشيء اللي حبيت نوصله اليوم. ونقول للبنات هذو اللي مازالوا ما تزوجوش، اذا لقيتوا باش تزوجوا ب les Français روحوا تزوجوا ب les Français، اذا لقيتوا باش تزوجوا باليهود روحوا تزوجوا باليهود، اذا لقيتوا باش تزوجوا بالكحالش روحوا تزوجوا بالكحالش، اذا لقيتوا باش تزوجوا بكاش ناس تزوجوا بهم، ما تتزوجوش بهاد الجزائريين، و surtout بالناس اللي يديروا العنف واللي يقتلوا في النساء نتاعهم واللي مدايرين النساء نتاعهم genre d'esclaves. هادو غير ما تتزوجوش بهم نهائيا. وزيد كاينه حاجه، حتى وما لقيتوش باش تتزوجوا ce n'est pas grave، حتى كي ما تزوجيش يا مراة روحي خدمي، وشي لازم تكوني قارية باش تكوني عندك حقك وتقدري تخدمي على روحك، وكما قال واحد وتنجمي تروحي تجيبي même des enfants. Y a des enfants مساكن يشوفوا dans la pouponnière. انا نقول لكم الحق، لو كان جيت مراة وما عنديش ولاد نروح la pouponnière ونجيب طفله وطفل نربيهم ونخرجهم كما قال واحد كبار يكونوا ولادي وما كان حتى problème. ما تسمعوش المشعوذين، ما تسمعوش لهادو جماعة الدعش هادو اللي يقول لكم ربي لا قال لا يجوز وما نعرفواش وما نعرفواش. انا نقول لكم يا ناس، جبنا des كيف اسمهم اولاد la pouponnière وكتبناهم باسم الناس، كتبناهم باسم الانسان اللي جبنا لهم، لاش القانون ما يسمحش، وكتبنا لهم مكره ولاو الطفل يعيط لمو maman ويعيط لباباه papa، alors que جابوه من la pouponnière. ما تسمعوش للناس اللي يقول لكم وربي لا يجوز هذا الشيء، هذا اللي يقول لكم هذو كيما هكا، هذو ولاد الناس دعشيين، هذا الناس هذو ما يفهموا فيها والو. كيفاش يرحم والديكم طفل تجيبوا bébé مسكين ما يعرف والو، عينيه مسكين ما يعرف حتى مو، ما يعرفهاش، ما يعرفش حتى باباه، ما على بالو بوالو، ويحل عينيه فيك ويقول لك يا بابا ولا يقول لما، وهي الاخرى تقول موش ولدي، موش ولدي هذا وجبناه من هنا. si monsieur ولدك، وولدك خطراش انت تربى عندك وحل عينيه عندك، وربي سبحانه عز وجل غدوه يوم القيامة يزيد يعطيك في ميزانية الحسنات نتاعك، خاطرش راك انقذت الطفل باش ما يبقاش يطيش لبرا وكي تماركيه باسمك. انا نقول لكم ماركيوهم باسمكم، ما تسمعوش للدعشيين، ماركيوهم باسمكم اذا نجمتوا، parce que pour l'instant ال pouvoir نتاعنا ما يخليكمش، ها هو مش غير ما يخليكمش في ما يخليكمش بزاف امور. هذا هو ال pouvoir policier، هذا هو ال pouvoir policier. حنا قلنا لكم يا ولدي faut faire un pouvoir démocratique، ما حبيتوش. le pouvoir démocratique ما يديرش بالدين وما يدارش ب le passé révolutionnaire وما يدارش بهاد الناس هادو اللي دركا قاعدين دركا في ال pouvoir، يدار بناس des démocrates، الناس اللي يمنوا كيما انا ب la laïcité، باللائكيه، هذوك هما اللي يديروا الدولة كيما قال واحد دولة ديمقراطية اللي على بالهم باللي الانسان هذا يحاسبوه كانسان، ماهوش يجي يطبق عليه حوايج اللي عندهم ملايير السنوات كما قال واحد يجي يطبقهم عليه اليوم. Non، il fallait pas faire ça. يا جماعه، surtout pour les femmes، ردوا بالكم، ردوا بالكم. هاد المراة هذه دوكا رانا ولحقنا وقيله 60 مراة اللي قتلوها الزواج نتاعهم منذ 1er janvier، لحقنا 60 من 1er janvier لليوم، on est dans les 60 femmes qui ont été assassinées. Donc انا نقول لكم يا نساء ويا بنات، ردوا بالكم، ابقاو هكذاك، ما تزوجوش وروحوا تعيشوا la belle vie نتاعكم ailleurs s'il le faut. اذا ما لقيتوش هنا في الجزائر روحوا ailleurs، روحوا تزوجوا، روحوا غنيو، روحوا اشطحوا، روحوا hein, vivez votre vie parce que vous avez une seule, vous n'avez pas deux hein. غدوه كي نروحوا عند ربي ما نعرف كاينه ولا ما كانش، donc il faudrait profiter. ما تسمعوش الدعشيين هادو اللي بداو يدوخوا لكم رسالكم، ها يدوخوا لكم رسالكم بالحكايات هادو، وغدوه تروحوا وتروحوا تلقى حور العين. يبان اللي يحب يروح حور العين يروح لها لهيه، يروح يسويسيدي ويروح يحب يروح لحور العين. اللي يحب حور العين كاين هنا، كاين هنايا في خنشله، وكاين هنا في الجزائر، وكاين هنا في الجزائر، وكاين partout كاين حور العين. mais لازمك انت تكون تستاهل هاد الحور العين هذه باش تتهلا فيها، ما تضربهاش، تقريها، ها تحوس انت وياها. هذا هو اللي واش لازمك. ماهوش اليوم المراة تروح تجيبها من دار والديها تكون معزة ومكرمه. وتجي انت اليوم لهنايا تعفس عليها وتقول راني لقيتها ولا هي دارت. يا اخي دارت ولا ما دارتش، هاد المراة ماهيش تاعك. باش نتفاهموا مليح، حنا عمرنا ما شفنا انسان يبيع واحد اللي قال هاك. لا يا اخي، اليوم هاد المراة هادي جات زوجت بيك باش ديروا un foyer، باش تعيشوا مع بعضكم، c'est tout. Dans le cas وين ما تفاهمتوش، كل واحد يروح في حاله. C'est comme واحد الانسان راح يخدم في كان شركة من الشركات، وغدوه ما شاف بلي الشركة هذه ما توالموش، eh ben بقاو على خير وفي الامان. C'est la même chose. واش تكون لك هاد المراة هذه حتى تقتلها؟ واش تكون لك؟ Même اختك tu n'as pas le droit، ما عندكش حق على اختك يا سي محمد، ما عندكش حق. اختك حتى كي تكون صغيرة ما عندكش حق عليها، مادام كان باباها ومادام كان امها. لو كان ما كانش باباها وامها، peut-être يقدر خوها الكبير يكون كما قال واحد ينعتلها وكذا ومنا، mais ماهوش بالعنف، ماهوش بالضرب، واش يقولوا، ينعتلها بالعقل، قال لها كيفاش او كيفاش، وهي تشوف واش تحب دير. Mais تجي تقول لي انايا راني قتلت اختي parce que دارت كيما هكا، انت criminel. تجي تقول لي بلي قتلت مرتي parce que دارت، انت criminel. والناس اللي ساندوا في les commentaires نتاعهم الاقتلات، نقول لكم vous êtes des criminels. هذا واش نقول لكم. Donc نقول لكم قيم ديال هنا، ان شاء الله peut-être نرجعوا ان شاء الله في كانش فيديو من بعد كما كان d'autres informations. قيم ديال هنا، à tout à l'heure.